الشاشه دلوقتي كان في بيان صدر منذ قليل للمرشح الرئاسي حمدين صباحي بيؤكد فيه يعني اجمالا استمراره في طبعا في المنافسه، وانه يعني عشان كان في كلام عن احتماليه انسحاب حمدين صباحي، لكنه كان اكد انه مستمر وباقي في سباق الانتخابات الرئاسيه. استاذ محب، احنا بنتكلم من شويه على مساله تمكين الشباب وما يطلبه الشباب من الرئيس القادم. يعني هاخد جمله قالها استاذ محب، اتكلم على انه الرئيس القادم لكي يستمر في منصبه يحتاج الى معارضي اكثر من مؤيدي. كيف ترى أستاذ محمد المرشح الرئاسي، أي المرشحين، الرئيس القادم عموما، كيف يمكن له أن يعمل من أجل لم الشمل وجمع معارضيه في صفه كي يستمر في الحكم؟ تمام. طبعا هيكون عليه عبء ومسؤولية كبيرة، ومطلوب منه اتخاذ خطوات سريعة لاستعادة الثقة مع كل المصريين، في التأكيد ان هو حاكم لكل المصريين، وان هو رئيس لكل المصريين، مش رئيس بس لمؤيديه، وانه يكون عنده قدرة على الاحتواء لمعارضيه والمختلفين معاه. وزي ما احنا قلنا، الشباب في امس الحاجة لفكرة مشاريع قومية يتم يعني تطبيق حماسته او استغلال حماسه الشباب واستغلال نشاطهم واستغلال حبهم للوطن واستعدادهم للعمل في هذه المشاريع. فكره ترويج حالات الاحباط وفقدان الثقه للشباب، يعني شباب حمله حمدين صباحي لابد ان نشهد جميعا ان هم بذلوا مجهود رائع للغايه خلال الفتره الماضيه في فكره نزول الشوارع، في فكره تنظيم الفعاليات. مش معنى هزيمه خسارتهم للانتخابات ان هم يشعروا بالاحباط، في حاله الهزيمه يعني في حاله الهزيمه، يعني مش معنى ده ان هو يكون في حاله احباط او ان يكون في حاله يعني ان يكونوا في صفوف المعارضه. بالعكس، احنا بنأكد عليهم ان الشباب والشعب المصري ككل يعني هو اللي بيملك القوة، وهو اللي نجح في إسقاط نظامي المخلوع والمعزول، وبالتالي هو عنده القدرة على إسقاط أي نظام سيحيد عن أهداف الثورة. فبالتالي الشعب هو الأقوى، والشباب باعتباره كان طليعة الشعب وكانت الطليعة الثورية اللي بتطالب بإسقاط هذه الأنظمة اللي خانت الوطن، أعتقد إنه هيبقى عليه دور أساسي إن هو يطمن تماما إنه أي نظام قادم هيكون عليه عبء ومسؤوليه تحقيق اهداف الثوره. بس انت اثرت نقطه مهمه قوي كمان، انه الفكره كلها منصبه على تشغيل الشباب. وجود مشاريع قوميه ده معناه فرص عمل للشباب، معناه القضاء على البطاله. يعني هل شايف انه العمل في هذا الاتجاه ممكن فعلا ان هو يعني يلم شمل الشباب ويخليهم مؤمنين بفكره انه يعني احنا يعني هنشارك بعد كده، بنحب البلد دي، احنا منتمين للبلد دي؟ اللي بنعاني منه مع وفاة الزعيم الخالد جمال عبد الناصر هو افتقاد أي نظام وأي حاكم لفكرة المشروع القومي. ده نجح في تحقيقه الزعيم الخالد جمال عبد الناصر، وده نجح ان هو يجمع كل الشباب وكل الشعب المصري حواليه. لما نتكلم عن الشباب المصري، يعني من المهم جدا ان احنا نتكلم في طاحنة المجلس الوطني للشباب، في طاحنة لفكرة مفوضية الشباب. احنا مش بنتكلم عن عمل حزبي، احنا بنتكلم عن عمل سياسي، بنتكلم على ان الدوله مسؤوله على فكره الاحتواء وفكره التصنيع كل الشباب واعدادهم ككوادر وكنخبه جديده للمستقبل. في الكلام عن المشاريع القوميه، يعني الشباب المصري يعني اثبت وبيثبت يعني دوما استعداده للمشاركه في اي عمل. فكره ان لو في خطوات جاده وملموسه وجديه هترتب عليها استغلال قدرات هؤلاء الشباب، بالتاكيد هيشاركوا في ده بدون اي تفكير. يعني نشوف قدامنا على ارض الواقع حاجه بتتنفذ، فيبتدي يبقى الحلم عندنا يعني ينمو ويزداد. اكيد. طب محب، هل انت شايف برضو انه فكره القضاء على البطاله وتشغيل الشباب ممكن يكون هو الخطوه الاولى للرئيس القادم لجذب الشباب في صفه؟
قبل الخطوه ديت احب برضو انوه على الجمله اللي قالها محمد دلوقتي، وهي فكره المشروع القومي. يعني ايام عبد الناصر اتبنت الدوله مشروع قومي عظيم دعا لتوحيد المنطقه العربيه وتصدي الاستعمار والبعد عن الاستهلاك والتنميه داخليه، ووفرت فرص عمل للشباب بالتالي بعد كل الافكار ديت في ظل الاشتراكيه. لكن الشباب دلوقتي تايه، لان الغني غني والفقير فقير، لسه مفيش اي فرصه من فرص الحراك الاجتماعي. خارجين الجامعات الاجنبيه بس هم الاكثر حظا في ان هم يتقلدوا المناصب. التضخم بياكل كل شيء، وبالتالي فالشاب اصلا كان زمان كان بيخطط لحياته من اول ما هو في الجامعه، اول ما اتخرج هيكون مرتبي كذا، مرتب خطيبتي كذا، وفي الاخر بيوصل ان هو يتجوز. لكن دلوقتي لا، دلوقتي المستقبل كان مظلم بالنسبه لهم. عشان كده هو خرج اصلا يعمل ثوره. هو خرج يعمل ثوره لان هو كان شايف ان هو ملوش مستقبل، فخلاص يعني اللي هو يعني اصابه 2 عور. هو كان نازل بجد يعمل كده، ده كان احلامه يعني. وبالتالي فاحنا مش عايزين برضو يكون مستقبله برضو مستمر بالطريقه دي. عشان كده لما نيجي نقول ان البطاله وغياب المشروع القومي، المشروع القومي ايه اهميته؟ ان الشباب هيرتفع حالته النفسيه، هيفضل دايما مؤمن ان في حياه او مستقبل، في حياه كريمه، فهيتعب علشانها. تمام. لكن لما بتغيب الفكره ديت، فطبيعي الشاب ما ننتظرش منه ان هو يتعب، لان هو مش شايف قدامه مستقبل موعود. تمام، يقدر يحدد بيه هو نفسه يعني. ده بالنسبه لفكره المشروع القومي اللي كنت عايز دايما ان انا انبه عليها. اما بقى بالنسبه لفكره البطاله، فانا عايز اقول ان كافه المشاريع القوميه اللي هتتنفذ هيكون في القلب منها هو فكره التوظيف. ده من ناحيه. الناحيه تانية، الشباب ايضا مش بس مجرد كائنات بتاكل وتشرب وعايزه تتوظف، لا هي برضو عايزه برضو تحس بكرامه وطنها. يعني الاستقلال الوطني برضو هيفيد في الاخر، او هيجيب في اوله وفي الاخر انه الشاب نفسه يحس بكرامته. لو حب يسافر بره يحس برضو بكرامته الانسانيه، ما يبقاش مسافر بمركب وممكن يغرق بيها زي المراكب الخشبيه اللي كان بيحاول بعض الشباب يسافروا بيها بايطاليا. تعليق كده وصلني من كلامكم انتوا الاثنين دلوقتي. كل واحد فيكم استخدم يعني عبد الناصر في جملته، وده فكرني يعني امبارح لسه قريت في، يعني كنت بعمل عرض للصحافه، وكان في مجله افريقيه لجون افريك المهتميه بالشؤون الافريقيه، قالت ان المنافسه في مصر ما بين ناصر وناصر اخر. شايفه انه في تشابه ما بين المرشحين في فكره يعني اللجوء لعبد الناصر واستخدامه كمثل اعلى وانه رمز من رموز الوطن. يعني هل فعلا في قدر من التشابه بين المرشحين في استخدامهما لعبد الناصر كرمز وكمعنى بيلتف حوله الناس؟ محمد. الزعيم الخالد جمال عبد الناصر ما زال حيا في قلوب الملايين من مؤيدينه ومن عاشقينه ومن اللي بيعتبروه رمز وأيقونة لفكرة العدالة الاجتماعية، لفكرة الانحياز للبسطاء، لفكرة الاستقلال الوطني، لفكرة كرامة الوطن والمواطن. يعني كلنا بنشعر بالحنين لعبد الناصر. انا لم اعيش يوما في حياه الزعيم جمال عبد الناصر، لكن كنت اتمنى ان اعيش ولو لمجرد يوم في. طب بس هل تجد تشابه فعلا بين المرشح الرئاسي عبد الفتاح السيسي بين افكاره واحلامه ويعني ما يطمح اليه في تنفيذه في هذا الوطن، وما بين الزعيم الخالد جمال عبد الناصر؟ كلا المرشحين اكدوا احترامهم وامنياتهم ان هم يكونوا على خطى الزعيم الخالد جمال عبد الناصر. لكن انا بالنسبه للكلام عن انحياز لجمال عبد الناصر، ما كانش انحياز بس من كلا المرشحين، لا ده كان انحياز من الثوره نفسها. اهداف ثوره 25 يناير، العيش والحريه والعداله الاجتماعيه والكرامه الانسانيه والاستقلال الوطني، هي الاهداف والمبادئ اللي قامت عليها ثوره 23 يوليو. طيب محب عندك تعليق في هذا الاتجاه؟ مسألة وجود عبد الناصر كرمز، وانه التنافس بين المرشحين، يعني ان المرشحين بيحملوا نفس يعني لهم نفس الرمز ونفس في جمال عبد الناصر. هو مش بس الاثنين مرشحين، حتى لو لم يكونا صديقين في تعبيرهم، بس انا بعتقد ان هم يعني لو ما تشبهوش بجمال عبد الناصر اصلا بيفقدوا شرعيه الثوره ذاتها، لان الزعيم الوحيد اصلا اللي كان بترفع صوره في ميدان التحرير وفي الاتحاديه هو كان جمال عبد الناصر. ده محمد مرسي لم يتم الهجوم عليه الا من اول خطاب ليه لما طلع وقال الستينات وما ادراك ما الستينات. فالناس قالت له اول جمله على طول قالتها له، قالت له ده انت اصلا اللي وصلك رئيس جمهوريه هو قانون الاصلاح الزراعي اللي مكن والدك ان هو يربيك بالفدانين اللي انت
خدتهم من جمال عبد الناصر. وبالتالي ففكره جمال عبد الناصر من الطبيعي انها تكون حاضره في اي رئيس، حتى لو الرئيس ده نفسه ذاته على فكره خرج عن سياق او خط عبد الناصر. يعني انا بفتكر ان القياده السياسيه في السبعينات قالت اول جمله ليها لقد جئت اليكم على خطه عبد الناصر، ورغم ده هي خرجت على الخط، لكن الجمله دي لوحدها بتكسب اي رئيس دايما شعبيه اي مواطن. العصر بتختلف برضو، يعني الزمن بيختلف. طب انا هرجع لحديثي معاكم، انما اخد الاول اتصال تليفوني من منال القاضي مراسله التحرير في مصر الجديده. منال صباح الخير. صباح الخير يا فندم. مصر الجديده مختلفه شويه في